طبعا انا رياليه والاخ هنا برشلوني. انت تحب برشلونة؟ ليش حبيبي؟ بابا اسمع بقى شلون اقصده. ليش حبيبي برشلونة مو حلوين؟ مو ما ادريتي. تحبهم؟ اي بس ما ادريتي. ما تحب تراسهم؟ زين اشتري لك مرة ريال مدريد؟ مع القضية. مع القضية اشتري لك مرة ريال مدريد؟ مالسي؟ كريستيانو شو يسوي؟ شو يسوي؟ شو يسوي؟ يلا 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 كريستيانو شو يسوي؟ شي. يعني اشتري لك مال ريال مدريد عادي تقبل؟ قول لهم قول ماني ما احب برشلونة. ما احب برشلونة. ما احب برشلونة. يلا ما احب برشلونة. مع القضية. شنو اسمك؟ ضرغام. ها؟ ضرغام. ضرغام؟ تحب ميسي لو كريستيانو؟ ميسي. لا قول كريستيانو. كريستيانو. يا قلبي انا حبيتك هواي تدري؟ بس احنا راح نشتري dress مال ريال مدريد. لان نشجع منو؟ يقول نشجع ريال مدريد. ريال مدريد. اليوم البرشلونيه لا تزعلون علي، انا احبكم ترى، انتم بالقلب. تحب ميسي لو كريستيانو؟ كريستيانو. كريستيانو. يبيع القضية بسرعة. يلا سوي لنا واحدة مال كريستيانو. سي. طوني اموال لهذا الطفل الجميل. روح اشتري dress مال ريال مدريد. شو راح تشتري؟ قول dress مال ريال مدريد. ريال مدريد. ريال مدريد. هلا هلا مدريد. يلا bye bye.